بقى اهو خلاص خلاص يلا بس يلا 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 هنا حرام عليك يا سلام. ياسمين يعني عملت فيلمين مع محمد وهو في قمه الفورم. يعني انا اول يوم شفت كده. قلت له ليه كده يا احنا ما كناش في الدور؟ قال لي كان ياسمين بقى شويه بقى اهو خلاص خلاص يلا بس يلا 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 هنا حرام عليك يا سلام.